تعالوا نضبط وياكم احلى معصور مالح. وفي البداية ضروري انك تغسل المالح وتوغره وتشيل منه الملوحة. ومن زمزمية الوالدة حاط لك السمن العماني، وانزل لك هبشة بصل، وانزل شوية ماي عشان ما يتكرمل معي البصل، فلفل اخضر وثوم، وانزل المالح، كمون وزعتر وفلفل اسود، رشة كزبرة، وهنا هذا السر من عندي مخلل الهنبة، نص طن خل اللومي، وهنا الوزير سيد الموقف. والعيش مغسول ومنقوع، وعينك على الامطار الموسمية. وهذا المالح وجاهز، ونقول بسم الله. هذه لقمة السعادة. والموضوع إذا فيه مالح ينقال عنه ولا غلطة، جربوها وادعوا لي. تعالوا نضبط وياكم أحلى معصور مالح. وفي البداية ضروري إنك تغسل المالح وتوغره وتشيل منه الملوحة. ومن زمزمية الوالدة حاط لك السمن العماني، وانزل لك هبشة بصل، وانزل شوية ماي عشان ما يتكرمل معي البصل، فلفل اخضر وثوم، وانزل المالح، كمون وزعتر وفلفل اسود، رشة كزبرة، وهنا هذا السر من عندي مخلل الهنبة، نص طن خل اللومي، وهنا الوزير سيد الموقف. والعيش مغسول ومنقوع، وعينك على الامطار الموسمية. وهذا المالح وجاهز، ونقول بسم الله. هذه لقمة السعادة. والموضوع إذا فيه مالح ينقال عنه ولا غلطة، جربوها وادعوا لي. تعالوا نضبط وياكم أحلى معصور مالح. وفي البداية ضروري إنك تغسل المالح وتوغره وتشيل منه الملوحة. ومن زمزمية الوالدة حاط لك السمن العماني، وانزل لك هبشة بصل، وانزل شوية ماي عشان ما يتكرمل معي البصل، فلفل اخضر وثوم، وانزل المالح، كمون وزعتر وفلفل اسود، رشة كزبرة، وهنا هذا السر من عندي مخلل الهنبة، نص طن خل اللومي، وهنا الوزير سيد الموقف. والعيش مغسول ومنقوع، وعينك على الامطار الموسمية. وهذا المالح وجاهز، ونقول بسم الله. هذه لقمة السعادة. والموضوع إذا فيه مالح ينقال عنه ولا غلطة، جربوها وادعوا لي. تعالوا نضبط وياكم أحلى معصور مالح. وفي البداية ضروري إنك تغسل المالح وتوغره وتشيل منه الملوحة. ومن زمزمية الوالدة حاط لك السمن العماني، وانزل لك هبشة بصل، وانزل شوية ماي عشان ما يتكرمل معي البصل، فلفل اخضر وثوم، وانزل المالح، كمون وزعتر وفلفل اسود، رشة كزبرة، وهنا هذا السر من عندي مخلل الهنبة، نص طن خل اللومي، وهنا الوزير سيد الموقف. والعيش مغسول ومنقوع، وعينك على الامطار الموسمية. وهذا المالح وجاهز، ونقول بسم الله. هذه لقمة السعادة. والموضوع إذا فيه مالح ينقال عنه ولا غلطة، جربوها وادعوا لي. تعالوا نضبط وياكم أحلى معصور مالح. وفي البداية ضروري إنك تغسل المالح وتوغره وتشيل منه الملوحة. ومن زمزمية الوالدة حاط لك السمن العماني، وانزل لك هبشة بصل، وانزل شوية ماي عشان ما يتكرمل معي البصل، فلفل اخضر وثوم، وانزل المالح، كمون وزعتر وفلفل اسود، رشة كزبرة، وهنا هذا السر من عندي مخلل الهنبة، نص طن خل اللومي، وهنا الوزير سيد الموقف. والعيش مغسول ومنقوع، وعينك على الامطار الموسمية. وهذا المالح وجاهز، ونقول بسم الله. هذه لقمة السعادة. والموضوع إذا فيه مالح ينقال عنه ولا غلطة، جربوها وادعوا لي. تعالوا نضبط وياكم أحلى معصور مالح. وفي البداية ضروري إنك تغسل المالح وتوغره وتشيل منه الملوحة. ومن زمزمية الوالدة حاط لك السمن العماني، وانزل لك هبشة بصل، وانزل شوية ماي عشان ما يتكرمل معي البصل، فلفل اخضر وثوم، وانزل المالح، كمون وزعتر وفلفل اسود، رشة كزبرة،
وهنا هذا السر من عندي مخلل الهمبة، نص طن خل اللومي. وهنا الوزير سيد الموقف، والعيش مغسول ومنقوع، وعينك على الأمطار الموسمية. وهذا المالح وجاهز، ونقول بسم الله. هذه لقمة السعادة. والموضوع إذا فيه مالح ينقال عنه ولا غلطة، جربوها وادعوا لي.